أزول أزول، كيفاش راكم؟ واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل لاباس ونتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. أزول فلاكم كنت حدايا، مرحبا كنت على شينيو، مرحبا سيدا كي ديال زنغور ناطي جديدين، مرحبا سيدا كي قلاني ناغسي زيك اكنت دينا غاس لما كنت كل ثيكل مرحبا bien sûr ces abonnés في قديمين قيمن toujours fidèles، اذا كي يتابعان اذا كي يسقسن فلي اكنت دينا عطاكم الصحة صحة مليح مليح متحوسن فلي. والنهار ça me fait chaud au cœur mais فاتا كازرا qu'il y a un commentaire تين سقسان فلي تحوست فلي و تونكوراجي مثي داغن خاصك ذاين يمكن نقارن ذا الوقت تيكسن وزعما غا تخمر la vidéo puisque يعني مزيت مشطوحات à chaque fois تخمر la vidéo والله même الوقت l'enregistrement وجاش خذ مسيا يتصرف كاع زعما تمطوطي خدمنا نوس شغل بوخام ونستفو يارا الله غالب. وداغ la dernière fois في حدايا parce que زرا بلي surtout la journée العيد السني العيد بالذات خلا يا باش تخدم la vidéo، خدمت une vidéo خدمت ال montage enregistrer c'est tout mais كتيفارا parce que supprimé sans faire attention. ومن بعد mais supprimé la vidéo ني قيمة ثرا سكوسنا الساقي un mois، plus d'un mois وخدم غير la vidéo ارمي ذا الساقي. donc في كلتا ناس تخمم la vidéo ان شاء الله، وان شاء الله سيدا ساون هذه اللي وجد ان شاء الله. donc هذا كذي حدا كتواجمت الحاجة خدمة spécialement كنت واجم ديال ال titre la vidéo les préparatifs لخثنا نميس نيما ناس تبارطاجا كي كنت الحاجة نسب امكيت نخدم. d'ailleurs ثقيثات نوية l'association parce que ما فهمتي la vidéo باسمي سختنا إليانينو دي l'association كيخدم تاع دا توب اشكيت، c'est une association chaque année نخدم les circoncisions و كانت تعدي bien، يعني كلش خدمنا سنت وصار شو خاصينك كدا سنة عطاكم الصحة كلش مدنا سنت l'organisation bien organisée ما les analyses نسن خدمنا سن les analyses ما اشتغلنا نسن اما ال jour de la fête كلشي تعدي bien. اذا كيما شفتوا في ال titre تاع la vidéo تاع اليوم تحضيرات ختان ابن اخي. d'ailleurs هنا كيما شفتوا حضرت شوية حلويات، حاجة خفيفة، وزدت هذه حلوة الورقة اللي دارت حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. يعني اول مرة نديرها، jamais درتها وخرجت هايلة، surtout ال goût تاعها بزاف بزاف هايل. la recette تاعها البنات ما بارطاجيتهاش معاكم parce que على بالكم كي ديروا هكا une recette ولا كي طيبوا الحلوى على بالكم الكوزينة يعني تتقلب تولي موسخه كاع والدوزان et tout، على بها j'ai évité. قلت راح نبارطاجيها معاكم ان شاء الله plus tard في المرة الجاية. اليوم بارطاجيت معاكم برك هذا le modèle باش تشوفوا كيفاش درتو، جا بزاف هايل وشباب تاني ومليح. كي ديروا هكا في العراس ولا الا كاش وحده حبت دي سنيوه لصاحبتها ولا وحده لفاميلتها ولا دير هذا السنيوه يعني بريستيج هايلة. هنا البنات كيما راكم تشوفوا راح نديرهم في les caissettes وزدت لهم تاني هذا les napperons. على بالكم بلي هذا le modèle كي درتو في الاول غير في les caissettes جا شوية يعني جا normal، بصح كي درت له هذا les napperons جا بزاف بزاف هايل وشباب تاني. يعني هذو les napperons زادوا لهم النص فيهم، يعني تفض اشكيت ال napperon كي الناس نص غير شبح الناس ذا top voilà. اذا هاهم لي كيفاش خرجوا بعد ما كملتهم، بعد ما استفتها كامل في السنيوه. دوك راح نغلفها، وهاي لك تاني كيفاش جات ب les napperons هذوك، جات بزاف بزاف شابه. نقول لكم جربوها ان شاء الله، surtout في هذا العيد الاضحى ولا في هذو العراس اللي راهم جايين، بزاف هايلة. هاي لك راكم تشوفوا بعينيكم شحال خرجت شابه. وانا كما قلت لكم في الاول يعني درتها لاول مرة، ما كانش عندي هذا الطابع. وكاين ثاني اللي يديروها يعني يديروا هذيك الورقة من الفوق ب la pâte à sucre، هذيك تاني jamais جربتها بصح انا عجبتني ب chocolat، même المذاق تاعها يجي هايل. وزيد على بالكم la pâte à sucre كاين بزاف اللي ما يحبوهاش ياكلوها، على بيها درتها simple. هنا تاني البنات درت شوية صابلي. صابلي هذه درتها خفيفة برك. على بالكم بلي حنا même si نونعو نديرو اي نوع من الحلويات مش كيما الصابلي. الصابلي نوجدو هكا بالخف وزيد بنين ساهل وما عندوش بزاف مقادير، يعني هذا هو الصابلي اللي يحبوه بزاف الناس كامل الجزائريين، وما كاش عيد بلا صابلي ولا ما كاش occasion بلا صابلي. لكن كنت دينا غادي حدايا نكون ياك نيفون نسبد الحلوة بريستيج نغ فين تمغريوين تسراثين la salle اكني فون سبود mais نوغ les sablés parce que les sablés تماتشا شغل شو الساعة سفلا كان زيادة شغل la pâte كان سبوين سي سهر ساعة بزاف les ingrédients فانش كيما من كي نحمل غاتسبوا déjà surtout واش راه قلت سبوا غير l'occasion الا نسبوا chaque fois سبوا يغت يعني تاكي غتسليكن كل كلت في سكان. ذاك حدايا باغا تسوجد عشان الحوايج kabyles اي ومظهرنا. دايوغ ناس تخمع في شو معاثين نذرنو ضومباليغ تقرعتني بوا من زهر ونتولي كثات وجمت كلش. ثورة ذاك حدايا تبدو تخدم في شو معاثين كي kabyles صرفوضه normal حاجة كنت مزورتي دبويغ ديروا له ثناكي papier cellophane papier aluminium papier cuisson سينا في حدايا دايوغ لا سيريوني ولا ميزيك صغير كل papier ني سفلى راني غد الفوضى normal اكذو حويشاكي الديكور في حدايا كني كنتي هوا خاطر كل يوم ثمك ساعة les imaginations ينس مكي تحمرس ديكوري مكي تحمرت وناع تبدع donc كني كنتي هوا هو كنت تفكر un conseil الفوضى كي حدايا خاصو تستخدم مثلا خاطر مي تستخدم راني كيني السفراي الخيوط كي كساسي les côtés سخمت الفوضى ني normal ثيني تبريين الفوضى simple تنوزو سرميتر انا ثيني تاعنا الفوضى كي زعما تستخدم بيستوريا كي نسقى normalement ذاك حواجه تنتوجه مثلا حدايا le modèle يخدم تا شو مع كنت مزور تخدم déjà قبل ومن بعد تا كنتي داير نوغ في سنتي وكانت واجمت à peu près ام كي تخدم وكن كنتي دنيا الفوضى كي tellement تزورنتني تسوفري شوية رخيوضني chaque fois تفان داك دايوغ تواجمت كذا شو قدران ذاكي. donc ذاك حدايا من قبل ما ديك زعما شي طوح الفوضى اجا قد قصة غا الكاغ كي قبل قد يفار كيف سوا سي طرف طرف باش كنو اللي تفارغ يشمث. donc تي شو مع فينا كاع حاجة يسهلنا في حدا اذا غلفي ارولو ياكي ال papier سلسقا ياكي و pistolet d'ailleurs فهمت كان les étapes اتفهمت ان شاء الله parce que زعما تيكواج ما تواجم تسول نار تفهمت كثر بين هلا تفهمها. في حدايا كنت تجا شطو حق la vidéo ومن بعد دواجا غور كنت. البنات كنتو شفتوا كيفاش درتهم، كيفاش درت هذا الفوطه. يعني الداخل درت الحجر parce que على بالكم بلي الكرتونه هذيك خفيفة وقادرة à tout moment تطيح، يعني ما تشدش روحها. على بها درت لهم الداخل الحجر باش يشدوا روحهم. هم لك دوك تشوفوا la suite كيفاش راح تجي. وهنا كيما راكم تشوفوا يعني درت شوية tube هذاك تاع اللصقه ولصقت عليها هاد الشمعة، ومن بعد bien sûr ما راحش نخليها هكذاك، راح نلصق لها هادو كيما نقولوا حنا في سفيفين، نلصقها هكا من الفوق باش ما تبانش. يعني حاجة سهلة مهله ديروها، يعني في ساعة درتهم كامل، كملتهم بهذو تاع الشموع، بهذيك تاع مزهر، بهذيك تاع الحنة، به كملتهم. اذا هاي لك النتيجة النهائية بعد ما كملتهم. كملت هذوك الشموع، القرعة تاع مزهر plutôt، وهذه تاني تاع الحنة. يعني ديكور خفيف وسهل تاني مليح هكا في الختانه، و surtout كي جا هكا spécial تاع القبايل، هايل بزاف بزاف شباب. هاوليك هذه المخدة تاني تاع عرسي البنات، تاع تصديرتي، تفكرتها قلت والله غير نديرها باش parce que même في الختانه نديرو هذيك المخدة تاع وين يحط يدو، فهمتوني؟ على بها جبت هذه tellement مخدومة بالفوطه et tout kabyle، قلت نديها معايا. هنا ثاني كنا تاني عمرنا هذا الغربال تاع les bonbons، وراح نزيدو تاني نعمرو les sachets هذوك تاع الدراري. donc كي حدايا كنت دينا غار كي نعمر ثاك حجاوات يورج دا نعمر les sachets كي spécial ولا شاكي بخام اثنت نفرقك خام دينا ذي حدايا l'association وجا كاين بويا نشتاقي parce que دينا خلا بويا شيرين. donc ماشي ديوث ماشي سنة ماشي ثلاثة c'est pour ça نخدم كان غار كي نحجاوات ثناوي اتفرقن دينا غير ورش. en tous les cas ذاك لي زيدي كانت حدايا كنتي دمودا parce que y a des choses نخدم راه اسمي يقدر اليانينو ارمي تسوراغي دو سانت d'autres idées اما شو مع كيناكي يم قرات من زهر اسمي يقدر اليانينو تنخدم راه ما كانتي شو مع كين simple. mais تيكل شغل كل ما نتواجي متكود ما نسقساي نتواجي رغاشي كي يخدم نتوغ تصور les idées نظن داك حدايا ثاقي الطبقة نتشار ذواكي تشورا d'ailleurs l'année passée إليان c'est le même ثورا دار ديس les lingettes bien sûr les lingettes رقطن حوايجيك سويسرات كسمت رحنيني يوم بعد و bien sûr داغني سويسن سر خسر حني امان مزهار في شو مع ثيناكي une boîte الحني و bien sûr نثتو راه قفازاكي يعني كلش kabyle ذايت normalement داخل نطبق pour l'instant لانو كاع داغني اكتر نجمري وذا نو كاع يخدم نجمري ديكورين دايوغ يتم داكولتيو تصدهر ميسينا كلشي مبروك دايوغ تخدم جمري تخدمي ديكوري تاكسي les côtés وثوما bien sûr سو مندير bien sûr القبايج وثن السويره bien sûr السويره المصافح وكاع المصافح هاكي نجمع سميك زوج دايوغ ذاك يمكن ارس خدمن المثرد تيبوقارين المصباح هاكي وكاع يكون سخدم ذي الطهارة. وذا عندك في حدايا كنتي تسكين غير شطوني تكن c'est l'association وذا كان طهارة يعني سي تسكن طهلان ديك سنة عطاتنا الصحة كان سند كلش كان سند قندورين داخل تبارنوس السفلى تاشيشي ثاقي فكان سند يعني واش شو تسون كي كان كتسون داكوس وسنعت غارة les babouches voilà. donc في حدايا ثوجا متداك ذا شو ينسوجد يميسني يما طهارة ناس ما حلوة ما الطباق ما المصابيح حاجيج كل اما دري حوايج كوين راه سز داخل بارطاجاتي كي كنت كل حاجة نخدميت تمني غادي جينا جبنا كنت فين داغني ساعنا كا une idée نا شو زعما تي في les commentaires هذا نسفايدي ما منكوني ثلاثي حدايا قرا نبدا la fin la vidéo بوساكي تمني غادي تعجبكم كنت ما تعجبكم تتم ترى un j'aime un commentaire شفحن ام كون مثي ثوري يقولي كان كنت ديني قيمة ديال هنا الخير انا من هذه la vidéo ان شاء الله. bye bye.